صباح النور، صباح الورد والياسمين على خواتاتي وخالاتي واخواني. ان شاء الله يا ربي قاعد تكونوا غاية وتكونوا بخير وعلى خير. دائما في سياق وصفات حلويات العيد. اليوم ان شاء الله يا ربي جبت لكم الوصفة اللي راهي tendance، بصح درتها على طريقتي، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. درتها على شكل يعني ذوق رافايلو، درتها بذوق noix de coco لمحبين noix de coco، وبذوق الليمون في نفس الوقت، يعني مزيج رائع ومتأكدة راح تحبوها إذا جربتوها إن شاء الله يا ربي. بكريمة رائعة ومنعشة، يعني خاصة في العيد كي نكونوا مقهومين وكاع نبغوا ذوق الليمون بزاف. نبداو بسم الله الرحمن الرحيم. نبداو بالعجينة. رايحة ندير 250 غرام تاع الزبدة. بالمناسبة هذا الكاطو قطعت لي 30 حبة، يعني شفتوا الطابع كبير تقطع 30 حبة. Bon، درت 250 غرام تاع مارغرين تكون طرية، نديروا لها كاس تاع الزيت، كاس عامر تاع الزيت، يعني ما تخافوش ديروا كل شيء مع بعضه. نزيدوا بنفس الكاس كاس تاع السكر رطب بنفس الكاس، نزيدوا 3 حبات تاع البيض، نخلط في الكاس مليح باش نقلع العبار كاع سوا. نزيد 3 حبات تاع البيض و la vanille، voilà 3 حبات بيض كاملين، يعني ديريهم كاع ما تخافيش تجي تذوب في الفم. درت شوية تاع la vanille تاع الميزان اللي نشريها en poudre، يعني تجي مليحة. ومن بعد نزيد la vanille تاع la pâte à arômes، يعني هذيك la pâte اني عفوا la vanille تاع la poudre ما نستغناش عليها. وهنا زدت شوية عطر تاع noix de coco باش تجي الحلوة تاعي منسمه، يعني تجي بنينه. يعني وانتم اختاروا ذوق واحد اللي كان عندكم ديروه، soit la vanille soit noix de coco. بعد ما خلطتهم مليح بال batteur زدت نص كاس تاع noix de coco ولا جوز الهند. بعد ما تخلطي هذوك المكونات الاولى مليح بال batteur حتى يندمج الزيت مع الزبدة مع السكر مع البيض، باش تزيدي نص كاس تاع noix de coco بنفس الكاس اللي تعبري به الزيت والسكر زيدي به. بعد ما يتخلط مليح هذاك noix de coco، راني زدت شوية هنا تاع عطر تاع noix de coco باش نعزز الذوق. كما قلت لكم انا نبغي الكاطو تاعي كي تاكليه يعني يجيك بنين، كي تاكليه تعرفي باش راه مخدوم. هنا زدت كاس بنفس الكاس toujours كاس معمر تاع مايزينا اللي هي النشاء. ال noix de coco ما تنسوش درت غير نص كاس، ماشي كاس عامر، نص كاس فقط، وكاس تاع نشاء. نخلطهم مليح. ندير نص مغرف صغيرة تاع خميره تاع الكاطو، نص مغرف صغيرة خميره كيميائية، ونخلطها مليح غير هكا ب la spatule ولا بالمغرف، ونبدا نجمع بالفرينه. يعني اسهل من العجينة ما كاش، ساهله ماهله. يعني ولا السر تاعها هو تخلطوا المكونات مليح، كل مكون تضيفوه وتخلطوه مليح، surtout الدهان مع الزيت، هادو زوج اللي كيدخلوا في بعضهم باش ينجح لك الصابلي تاعك. هنا راني جمعت العجينة، شوفوا كيفاش خليتها طرية، لازم تكون طرية. ومن بعد نحلها عادي ما بين زوج تاع ساشيات كيما موالفه تشوفوا معايا، toujours نخدم بهذا ال sachet تاع الموايد. وجبت هذا الطابع يعني اللي راه tendance، نظن كاع عندكم. بالمناسبة يعني تنجموا ديروها بأي moule، يعني ماشي شرط هذا ال moule، تقدروا ديروها بأي ديكور. المهم بعد ما نطبعهم نديرهم عادي في سنيوة ونطيبهم. هذا الساشيات بزاف بزاف utilisables ويساعدوا مليار في الساعة. ماذا بكم تشروهم البنات، راهم غير 10 mille يعني ويساعدوكم في كلش. من بعد تسد فيهم في السني، الا كان السني تاعك يلصق رشيه بالفرينه، ما يلصقش ديريه كيما راه، وطيبيه كيما طيب ال four تاعك، نار متوسطه بلا ما تحمريها بزاف، يعني شوية شوية. بالنسبة للكريمه درت 3 مغارف تاع زبدة مشي معمرين، 3 مغارف تاع زبدة مشي معمرين يعني ممسوحين. درت لهم 3 مغارف هنا مشي ممسوحين بزاف البنات، مشي معمرين جبل c'est-à-dire. درت لهم 3 مغارف سكر glacé معمرين غاية، دهان مشي معمر غاية وسكر glacé معمر غاية، 3 3 3 مغارف 3 مغارف. نطلعهم مليح بال batteur ومن بعد نزيد 3 مغارف noix de coco. Voilà نعاود نزيد نطلع بال batteur. في الاولى طلعت الزبدة مع السكر ومن بعد زدت 3 مغارف ثانية noix de coco، نطلعهم غاية، نخلطهم مليح مليح. نزيد goût تاع la vanille ومن بعد نزيد ال goût تاع noix de coco، وانتم ديروا ال goût اللي عندكم، العطر c'est-à-dire اللي عندكم. انا كي نخدم الكاطو عندي كاع الاذواق، نتوما ماشي مشروط باش ديروا يعني كيفي، ديروا غير عطر واحد يكفيكم. هنا البنات بعد ما خلطتها مليح زدت لها شوية تاع super crème تاع citron، super crème تاع citron، زوج مغارف حتى ثلاثة، من زوج مغارف حتى ثلاثة، وطلعي بال batteur تتحصلي على واحد la crème top. تعرفوا باللي noix de coco يتمشى بزاف مع الليم، يعني تحصلوا على واحد الكريمة top. يعني هذه الكريمة يعني من عملي الخاص، جربوها وردوا لي خبر. انا درت 3 مغارف presque يكونوا معمرين غاية، يعني نفس المقادير، 3 زبدة، 3 sucre glace، 3 مايزينا، عفوا 3 noix de coco، و3 في الاخير تاع super crème، يكونوا معمرين غاية. وتطلعيها غاية. بالمناسبة تقدروا ديروا super crème تاع ال fraise، تاني noix de coco يمشي مع ال goût تاع ال fraise. Voilà هذه هي الكريمة تاعنا، راني نطلع فيها غاية غير باش تجيني خفيفة. يعني la crème راكم تعرفوا la crème au beurre كل ما تخفيها بال batteur كل ما تجيك خفيفة في الذوق. من بعد نعمرها في la poche عادي ونعمر في الكاطو تاعي. درتها وحدها بما انه درت فيها super crème، ما بغيتش نزيد في الوسط حاجة واحدة اخرى، يعني راه فيها اذواق وراهي ما شاء الله، ما بغيتش نزيد على روحي، درتها وحدها. ونبلع الصابلي تاعي هذا هو كيما هاك. ماذا بيكم تتحفوا الحبة من الجوانب باش تجيكم متحوفه. بعد ما لصقتها كلاصيتها عادي، نقصت لكم هذه المرحلة سمحوا لي، كلاصيتها بال chocolat blanc عادي، شوكولا دادا ذوبتها زدت لها غير شوية تاع الزيت وكلاصيتهم، وشكلت هذوك الوريقات تاني بنفس الشوكولا. يعني الورقات يعني تشرو moule هذاك تاع dix mille تاع البلاستيك وتشكلوهم عادي بالشوكولا. ومن بعد وريت لكم هذاك ال nacré، راني نزوق به هذوك الوريقات بال nacré. يعني سهلة ماهله ماشي حاجة كاع معقدة. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها، وراهي دايرة tendance هذا العام، يعني تبان لي بلي 90% من الجزائريات رايحين يحضروها، لما داروهاش في الشكل الابيض غادي يديروها في الشكل الاسود تاع الشوكولا، تاع chocolat au lait ولا chocolat noir. يعني انا نوعت لكم بغيت نبدل، درتها لكم بالشوكولا البيضاء. ان شاء الله يا ربي تعجبكم. ايه البنات سمحوا لي والله غير سمحوا لي، كي كلاصيتها درت فوقها شوية noix de coco، راه يبان لكم، درت فوقها شوية noix de coco قبل ما نحط الورقة. يعني كي درت الشيكولا البيضاء من الفوق زدت فوقها شوية تاع noix de coco، سمحوا لي وعذرا واعتذر. عاد باش حطيت الورقة عطاتني واحد le charme شباب ما شاء الله، يعني عطاتني واحد le charme روعه، و même في الماكلة تاعها حاجة يعني مختلفة على الصابلي اللي متعودين عليه بزاف. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. بالمناسبة هذا كان الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ما تنساوش تجمجموا لي ديك الجمجمة الحلوة الشابة تاعكم، واللي دخلتوا جدد معنا مرحبا بكم غالياتي، اشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس هكذا باش يوصلكم كل جديد. وراه جاي راني خدمة ما شاء الله مجموعة من الحلويات الرائعة، يعني غير باش نسخفكم شوية وتجمجموا وديروا l'abonner وديروا تعليق. والله العظيم راني دايرة مجموعة من الحلويات رائعة جدا، ان شاء الله يا ربي تشوفوها. وباش تشوفوها لازم ديروا زر الجرس، فعلوا الجرس يعني تاع toutes، كاين جرس فيه 3 انواع، نتوما ديروا تاع toutes باش يلحقوكم toutes les notifications. فهمتوني البنات؟ هذه هي، ونقعدوا ان شاء الله يا ربي toujours تشوفوا جديد تاعي، ونوصل لكم تحية كبيرة، وتصوموا بالصحة ويحق عليكم العيد ان شاء الله يا ربي بالصحة والراحة نتوما وليداتكم وحبابكم. وفي الاخير استودعكم الرحمن الذي لا تضيع ودائعه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.